خلاها. السلام عليكم شميساتي الغاليات، الميمات ديالي العزازات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم كاملات في احسن الاحوال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الله يبارك ليا ويبارك لكم في الصحة، في الوليدات، في الرزيق، في الوقت. يعطيكم ربي التيسير واليسر والبركة في اي حاجة حطيتو في ايديكم. اللهم ارحم والدي وارحم موتى المسلمين جميعا واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. عافاكم يا البنات، يا الغزالات، يا الشميسات، دعيو مع الاب ديالي بالرحمة في هاد العواشر، وغدا في يوم عرفة. لا تفكرتوني دعيو معايا ومع وليداتي ومع الاب ديالي، الله يرحم لكم الوالدين. دعيو مع بعضياتنا في هاد الايام المباركة، وما تنساوش غدا باذن الله صيام يوم عرفة، واللي قدرت تصوم كاع 3 ولا 4 من الاحسن. تكثروا من الدعاء، واي دعوه بغيتي ربي يحققها لك كثري منها في هاد الايام المباركة، اليوم غدا الاربعاء يوم العيد، يعني لان هاد الايام سبحان الله كبيرة وعزيزه وقيمتها كبيرة عند سيدي ربي، نستغلوها احسن استغلال. ما نحاولوا ما نديروش فيها شي ذنوب، شي معاصي، شي حاجة بحال هكذا، بالعكس نديروا الخير، نعاونوا، نصدقوا، نصليو، نديروا قيام الليل، هكا تنوضي الفجار، تكثري من الدعاء، واي دعوه بغيتيها وبغيتي ربي دعي بدعاء ديال المضطر باش ربي اكيد يستجب لك. وربي راه سبحان الله كيقول ادعوني استجب لكم، يعني الدعاء راه كيكون مستجاب. خصنا عنا واحد الخطوات قليله واكيد راه كنوصلوا لهذا، ربي كيسر لينا. المهم البنات كما كتشوفوا اليوم جولة اختي في درب سلطان الحيحه زيد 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 ما بقاش، هاللوز، هالبرقوق، هالزبيب، هالانواع ديال العطريه والاشكال، وكتشمي غير ريحه العطريه دابا، والميكا ال congélateur، الشوايات والماس، الحيحه كتكون نايضه في الاسواق. ولكن هذا الشيء بصراحة هو اللي كيزين هاد الاجواء الشعبية. هنا راه جولة في درب سلطان تحت طلب العديد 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 من متتبعاتي الجميلات في انستغرام. عافاك شاركي معنا الاجواء، رحنا ما غنعيدوش هاد العام في البلاد، عافاك شاركي معنا هكا مني تمشي، راه هذيك الاجواء هي اللي كتعجبنا، هذيك الحيحه وداك السير وتقدا وجري عليا نجري عليك والزحومات وداك الشيء، الصراحة ب le charme ديالها متفقه معاكم. كيكون الزحام وكتكون الشفرة وكيكون المضاربة وكتكون، حيت باقي ما وصلناش لواحد الدرجة ديال الوعي اللي هي كبيرة باش الانسان كل واحد كيكون عارف حدوده. كتلقاي المضاربات، كتلقاي الشفرة بزاف في المناسبات، واخا الانسان كون يعرف ان ديك الشفرة داكشي اللي كيديه والله العظيم الا كيخرج ليه اضعاف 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 مضاعفه، يا اما كيخرج ليه في صحته، يا اما كيخرج ليه في وليداته، يا اما كيخرج ليه هو الله يستر كتلا بشي مرض ولا بشي حاجة. المهم هذاك الشيء اللي داه راه اضعاف مضاعفه كيحطو، غا الله يهدي الانسان وصافي. انا راه واحد المرة والله الا مشيت لدرب سلطان ونيت كانت شي عواشر، واحد السيدة هكا واقفة عند دوك اللي كيبيعوا دوك les accessoires وداك الشيء، جات خاشيه يدها في ال sac ويلا كتقلب، انا حسيت بال sac تقال وانا ندور عندها، قلت لها اختي ما حشمتيش اش كديري؟ قالت لي ستريني ستريني ستريني. وقلت لها سيري اختي بغيت ربي ياخذ فيك الحق، الا فلت منك انا وما فلتاتش لك وحده اخرى ربي غيجيبها فيك غيجيبها فيك. حضرات راسها وزادت غبرات ما بقاتش بانت. ايوا المهم انتم اختي الاجواء ديال درب سلطانه كاين غا الزحومات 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 غادي نديكم حتى هذاك مرجان ديال حي الحساني، غادي تشوفوا معايا الحواله ومع وغادي نهضروا شوية مع المواطنين اللي كاينين تما ونشوفوا الاراء ديالهم على هاد الغلا وعلى النوعية ديال الحواله وعلى الحولي ديال اسبانيا اللي مدخلين لينا، ونشوفوا هكذا الاراء مختلفة. المهم خليكم مع هاد اللقطات ونتلاقاو في درب سلطان في مرجان ديال الحي الحساني. لكم، جيت دابا المرجان. اش غادي نقول لكم، مرجان غايتفرقع. دابا راه طلعت للسطح، بلاصيت في السطح، وشوفوا السطح كيفاش داير، عامر عامر، vraiment عامر. دابا نهبط نمشي لكم بلاصة الحواله، نعيشكم الاجواء والصداع ومعماء. ايوا عاد نهبطوا لتحت نشوفوا شي حويجات خاصيني وصافي. اصلا حيت جا في طريقي، داكشي علاش كندوز ليه ديما. الدنيا عامره، واو واو، عرفتي الريحة ومع الصهد. واه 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 واه، شو هذا؟ تبارك الله تبارك الله تبارك الله، الخير موجود والغلا. واه واه. شو تبارك الله، هذا مهور. شحال دايرين ليهم؟ ها الحولي اللي كيعجبني انا، 67 درهم الكيلو هذا. شو تبارك الله تبارك الله، الحلوانه هاد العام زوينين وموجودين وغالين. شو هذا؟ شو تبارك الله قداش الصوفه فيه مصوف، ولكن كيبان اصلا غير من راسو كيبان تبارك الله مهور. شوف هذا كاين الخير. ها شوف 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 شوف، عرفتي كيقول لك ملي كيكون العرض اكثر من الطلب كينقص الثمن، ولكن هاد الموازين عندنا في المغرب راه ما كتخدمش. العرض كاين تبارك الله والطلب قليل، وهذا وغاليين. شوف هذا 69 درهم الكيلو. هذا شو تبارك الله، هذا شو هذا قداش، شو ما شاء الله. عرفتي هاد الريحة مع الصهد والله حتى النفس كتحبس لك. شوف هادو صغيورين، هادو قال هما ديال اسبانيا. نشوف هادو واش ديال اسبانيا. Mouton 1%، هذا ما فيش القرون. هادو حواله ولكن بلا قرون. هادو حواله ولا حوليات؟ حواله، هادو هما اسبانيول. هما هادو كاملين. هما هادو قاعدين معاهم. حيت فيهم اللي فيهم القرون وفيهم اللي ما فيهمش. Oui هذا تقدرش نفسك تهرب من سبحان الله. الله يسمح لينا. الله يسلم، ما عندي انا والو، الله يسلم. هادو هما هادو كاين اللي فيهم القرون كاين اللي ما فيهمش. حرام هادو بلا قرون. ها؟ حرام بلا قرون. لا هي راه الحوليه ودايزه. لا لا الحوليه دايزه، لا ماشي حرام، حلال. راه حنا دابا ولفنا ديالنا، بحال ملي جابوا لنا دوك، بحال ملي جابوا لنا دوك التيران دوك ديال البرازيل ما حملناهمش، كذلك هادو. دابا لا لا دوك البرازيل خايبين. حوليه تاخذ باقا صغيرة. حوليه حوليه. اختها والده، اختها والده صافي. المرجان ديال المرجان الاخرين ما بقاوش. كاينين. انا قلت قالوا بصح والله ما بقاوش. ديال اسبانيا مشاو. باعوا قال لك كلشي ما بقاش. هادو ما شحال دايرين لهم الكيلو؟ ما دايرينش الثمن هنا. حيدوا الثمن. ما دايرينش الثمن. 57 57 57 درهم. شحال طالعين عندهم هذول؟ طالعين معاك 700 درهم باش يجيبوا. راه عطينا بعد الدولة عطيهم 500 درهم ديال معفيه من الجمارك. بزاف د الحوايج وكيدقوا لينا. ولا اله الا الله. لا لا الدرويش مات مسكين. شحال من الطبقة المتوسطة صافي هذيك ولات فقيرة، بقاو الاغنياء. كاين الاغنياء وكادحين مساكن. كادحين صافي. هذاك 6000 درهم مسكين ولا يتسلف باش يكمل الشهر. بدي لا اله الا الله. العام شي ما بقاش صافي، ما بقاش شي. لا ما غيبقاش حيت بنادم ما تقهر. بقاش هاد ماشي هي السنة دابا الله. شو دابا غير الجو كي داير ومع هاد سبحان الله العظيم. غاضب على هاد القوم. ما فيهمش الجوع، ما ميتينش بلادهم فيها الربيع ديالنا مساكن باقيين. اسبانيول. تقدر تلقى دابا المشكل عندهم غليظ، ماشي حنا. وديالنا احسن منهم في الصراحه. شو ديالنا كي دايرين؟ هادو شو كي دايرين مقموعين ديالنا تبارك الله عاطين العين. ولكن بيني وبينك واخا هكاك شوفي هازين، ها انت سبيكي. لا هما مدكوكين، لا مدكوكين ها انت. هما ديالنا عاطين العين، ولكن شوف، ولكن ما تنسيش راه هذاك في هذيك العمر حتى هو غيكون عاطي العين. زوين هذا الشيء هذا كله. شوفوا هذا شنو هو؟ هذا بني قيل، هذا بني قيل ما عرفتش ديال من منطقة. ها هو بني قيل. شوف الاخر، شو واحد اخر، شوف. بني قيل فيه الابيض وفيه اللي راسو احمر. اسمع، انا نقول لك اللي كاين وانت اللي بغيت دير دير، فهمت؟ راه كامل هادو فيهم الوسيس، فيهم هذاك اللي مقرا، فهمت؟ راه هو باين. بغيت تاخذ كاين اللي فيه الوسيسه باريه غير اطراف، ما عنديش مشكل. انا بغيت هكا ما تاخذ شي واحد قد معك شوية في الثمن، طيح لك شوية في وانا وخوك. هاد بني قيل ديال من منطقة؟ وجدة. وجدة. وجدي ها؟ وجدي بوغوس. بني قيل 69 درهم. هادو زوينين، هادو اللي فيهم الارقام وقلم بيوعين، وهادوك باقين، هادو كلهم بيوعين. خويا صويت. تيم حضيت 67 درهم. تيم حضيت ما عرفتش من منطقة. تيم حضيت واش منطقة؟ فين كاينة؟ ما عرفتيش. لا اصلا هاد حمار الراس زوين، كيكون بنين على داك السردي، ما مجهدش اللحم ديالو. هادو بعدين كيعجبوني تبارك الله. هادو اللي فيهم هنا، اللي بغى حواله صغيورين عازلينهم هنايا، هادو صغار، واللي بغى يشري راه كيدخل يقلب. السردي 69 درهم. انت ما عرفتش دايز في الذبيحة ولا لا؟ شو كيداش. هادو كبار اللي بغى الكبير، وهادو صغار. جود الخير. شي نهبط لتحت دابا. شوفوا لي ما شاء الله موجود الخير والناس كتشري. ما عرفت شحال كيتقام دابا بحال هذاك 70 ولا صغيورين. عباد الله معاطين على هاد الصغار، الله يحسن العوان. غلا وتشنشيط كما شفتوا، الدنيا عامرة والصهد الصهد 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 الصهد. عرفتي الصهد ومع الريحة ما نقولش لكم العذاب الموت. الدنيا عامرة، اللي جا كيجي يدخل هنا هو الاول، هذا كيهبط المرجان تحت. ها. يلا نمشي نهبط لتحت.